السلام عليكم شباب، ان شاء الله كلكم خير. وياكم صقار وبمقطع جديد على قناتنا باليوتيوب، وراح ينزل همين على التيك توك هذا الفيديو. اليوم حبيت اشارككم تجربتي بانشاء فريق كرة قدم فرق الشعبية. اكتشفت اني من قررت اسوي فريق انه اصعب شيء تسويه في كرة القدم تسوي فريق، تكون فريق من الصفر. يعني الولد اللي تعرفه، اصدقائك او اللي عندك او اللي حولك، تجي تسوي دفتر اختبارات، تختبر الولد اللي وياك، تسحبهم فريقك على مود تدخل بطولة. هذا كان هو اصعب شيء تسويه بحياتك الكروية. انا اليوم سويت فريق، اختاريت اعضاء، سويت صفحة على الانستا، بعد شغلات يعني مال ملابس وما قالت، حتى ساحة اليوم اخذت من الملعب، فراح اعرض لكم الساحة شوفوها هسه. اليوم انا راح اخططها ببورك ان شاء الله. الساحة قدامكم مثل ما تشوفون، الساحة نظفناها، كانت وسخة.